كاين واحد le concept عند الموظف الجزائري، هو يقول تسمع بزاف الهضرة تاع مدير حقار، كالي حقي، ما على باليش انا قبيح. اسمح لي، اسمح لي، كاين خمم شوية بعقلك. درك انت انسان بالغ، قادر تكون متزوج، عندك اولاد، عندك quand même عندك une certaine personnalité. كيفاش انت بنادم كيفك كيفه، بنادم كيفك كيفه، تخاف منه ولا دير حساب ولا قبيح ومنه ومنه ومنه. C'est vrai، هو مول الشركة ولا هو كيما نقولوا عنده صلاحيات اكثر منك، بصح يبقى بنادم. Parce que الخوف ولا تقول لي مدير قبيح ولا تقول لي مدير حكار، c'est هذه قوة شخصية وضعف شخصية. بس parce que واحد باش يحقر واحد، c'est واحد عنده شخصية قوية، position de force، يحقر واحد عنده شخصية ضعيفة. ما تقوليش يطردني ومنا وما عنديش وين نروح، هذه هضرة تاع خرافات. Parce que الرزق على ربي، ماشي هو راه يرزقك، ماشي هو راه يعطيك ال salaire تاعك. Premièrement راك تخدم بعقلك، ما راهش يصدق عليك. Deuxièmement ربي راه يرزقك، ربي راه يعطيك هذيك ال salaire، هذيك الشهرية ولا هذيك الخلصه. Deuxièmement، par expérience، واش نعرف الناس، واش حكاو لي ناس، الموظف المحقور اللي هو عاطي l'occasion للمدير ولا ال supérieur تاعه يحقره. Parce que un manager ولا مدير يكون يشوف عندك شخصية قويه، لا بغات تكون كيما نقول اخر واحد في الشركه، اخر واحد في الشركه، وتكون عندك شخصية قويه، كاين اللي غادي يحقرك، ما كانش اللي يقول لك كلمة ماشي في بلاصتها. نخمم فيها مني.